سلام حبيباتي، سلام عميراتي، أزول في الاخوان. ان شاء الله تكونوا كامل كامل ملاح. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم. ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. ان شاء الله كل عام يلقاكم يا رب فرحانات زاهيات. صحة رمضان كنت في قشيشين، رمضان مربوح ان شاء الله. ميا سكواسة كنت ديتها بخير وعلى خير. مرحبا بكم حبيباتي، مرحبا ب les abonnés تاوعي اللي نحبكم بزاف بزاف ونموت عليكم. بلا ما ننسى les abonnés الجدد اللي انضموا الينا، نقول لكم نتوما ثاني مرحبا بكم، دار داركم. واللي مازال ما درتليش abonner، اللي مازال ما شافتش la chaîne تاعي، نقول لك حبيبتي فضلا وليس امرا اشتركي في القناة ورفعي الجرس باش ان شاء الله كل ما نحط لكم فيديو جديدة توصل لكم. وليت لكم اليوم اول روتين لرمضان ان شاء الله هنا في داري في الغربة. c'est le deuxième رمضان اللي راح نفوتو هنا في الغربة وحدي. هذا العام ماشي كيما كامل العوام. على بالكم باللي هذا العام رمضان c'est différent par rapport رمضانات اللي فوتوهم déjà. تعرفوني كامل كيفاش كنت نشيطة، كيفاش كنت يعني نمد لكم l'énergie positive. تعرفوني في دارنا كيفاش كنت ندير لكم les routines و les vidéos مع ماما ربي يرحمها. على بها جاني رمضان هذا العام واش نقول لكم، غير اللي مجرب اللي على بالو واش راني نحس. على هذه حبيت نبدا الفيديو نقول لكم كامل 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 ترحموا عليها ان شاء الله، ربي يرحمها ويجعل مثواها الجنة يا رب. نحبكم كامل، اللي يحبني اللي ما يحبنيش، اللي يشوف قناتي، اللي مابوني، même اللي يكرهوني، معليش ترحموا على ماما. كتبوا لي كامل في les commentaires ربي يرحمها ان شاء الله في هذا رمضان. ثقشيشين pour la première fois كنت ضربة الحاجة سقولي وكنت دينيغ c'est le premier رمضان اسعد دير بلا ماما ترحم ربي. donc s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît ادعوا تسكسى رحمه ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي كما قال كنت استقبالي ان شاء الله يغساني ستي الجنة. المهم خلاص البكا ما راحش نبكي parce que البارح بكيت ما نكذبش عليكم، خرجت كامل واش كاين في قلبي. surtout حنايا في دارنا كيفاش موالفين، تعرفوني كيفاش نشرو، كيفاش نقضوا لرمضان، نقضي مع ماما، نبدلو la vaisselle، نروحو نشرو الماعن جدد، كيفاش نديكوريو الدار، كيفاش نديرو nettoyage مع بعض انا وياها. ومن بعد العام اللي فات جيت هنا لداري في الغربة، كي تزوجت جيت لهنايا. حاجة اللي نقولها لكم يا البنات، profitez le maximum les bons moments مع والديكم، على خاطر jamais يرجعوا، jamais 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 يرجعوا، ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. بصح نقول الحمد لله. الحاجة اللي تعلمتها انه بين عام وعام كل شيء يتبدل، قادر سبحان الله ربي يدير هك كل شيء يتبدل. بصح الحمد لله يا ربي. المهم ما راحش نحكي لكم، ما راحش نقول لكم ندير لكم طاقة سلبية، لا لا. المهم عبيراتي، هنايا اول حاجة درتها راكو شفتو، دخلت للكوزينه تاعي. بالنسبة la robe نتاعي، على بالي بلي راح تسقسوني في les commentaires تقولوا لي تيزيري منين خيطتيها. la robe نتاعي خيطتها لي la couturière تاعي المعروفة اللي كانت تخيط لي كي كنت في دارنا، اللي واسمها جورجو رازو، la page تاعها فيسبوك جورجو رازو. هي من بويرات دير لكم la livraison الكامل كامل الولايات. عندها كامل les tailles، دبدوبات، سمينات، رقيقات، وكامل les couleurs. donc اللي راهي حابة تكوموندي كيما la robe نتاعي، هذاك هو ال numéro اللي خليته لكم في اول الفيديو، عيطوا لها برك وراح تبعث لكم حتى l'étranger. المهم يا حبيباتي، بالنسبة للمنيو تاعي اليوم راح ما نكذبش عليكم، اليوم درت حاجة خفيفة، ما كثرتش بزاف الماكلة، على خاطر وعدت روحي باللي ندير نظام جديد، ما نطيبش بزاف بزاف بزاف. ومن بعد على خاطر هنا في فرنسا يا حبيباتي، في فرنسا في l'étranger واش نقول لكم، ما كانش لمن تمدي كيما كنت في البلاد. كاين الدجاجات توق، كاين الدجاجات نمد لهم هذيك الماكلة اللي بقات، كاين حاشاكم الكلاب القطوطه. هنايا يا حبيباتي ما كانش. donc والله العظيم غير يوجعني قلبي بزاف بزاف كي نشوف الماكله. كاين des sachets spécial يرمو فيها الماكله، ومن بعد كي سقسيت راجلي قال لي يطيشوها في la poubelle. ومن بعد قلت لا لا، كاين ناس ما لقاتش واش تاكل وانا نروح نطيش الماكلة في la poubelle. على بها طيبت شوية برك قيسي وقيس راجلي، هذا ما كان. Bon اثي قشيشين داغنا دايو ذاغ قبايلي ثاثي عزيزيني وباش يتفهمت. ني غا كنت رمضان وسكواساكي c'est dur pour moi يسيد الا وينك جارفنا راه يزرنامي، mais الحمد لله على كل حال، الحمد لله حمدا مباركا. بالنسبة قلت لكم بالنسبة لواش طيبت اليوم، درت شربه فريك كيما العادة والعوايد. انايا نطيب كيما كنت في دارنا كيما هكذا شربه 3 jours ندير. كي كنا في دارنا دائما الفريك ما ياكلوش الشربه، ما ياكلوش الحريره هذيك، ما ياكلوش les soupes. بصح كي جيت هنايا لراجلي ولفت له 3 jours شربه، 3 jours soit الحريره، 3 jours واحد اخرين ندير la soupe تاع العدس الاحمر ولا les soupes. نوع في رمضان ما نديرش يعني حاجة شهر كامل وانا شربه فريك. انا اصلا ما ناكلش كامل شربه فريك. واليوم طر رحت للهضره، اليوم طيبتها باللحم تاع الخروف. كي رحت لهذيك la boucherie قلت له عطي لي اللحم لرمضان، قال لي يا مدام ننصحك تدي اللحم تاع الخروف كيما كانت ماما ربي يرحمها دير لنا الشربه باللحم تاع الخروف باش تجي بنينه. والله يا حبيباتي غير جاتني grave grave بنينه. بالنسبة لل deuxième plat كنت حاصله à la dernière minute واش ندير، درت هكذا فتحت التيك توك لقيت ال premier plat اللي خرج لي درتو. انا ثاني راني des fois يروحوا لي الافكار كامل، surtout ال premier jour تاع رمضان كيما كنت مع صعيبة شوية مع التربيه، مع هذاك nettoyage اللي درتو حتى اخر دقيقه. والله يا حبيباتي واش نقول لكم، ظهري او يوجعني grave تكسر، بصح نقول الحمد لله. المهم هنايا كما شفتوا درت الشربه تاعي. اليوم دخلت يا حبيباتي الكوزينة على 10 تاع الصباح باش نكمل كلش. اول حاجة بديتها قلت لكم طيبت شربه فريك، au même temps كنت نقلي من ونقلي من باش نكمل كلش. هنا بالنسبة لل plat تاعي درت شوفوا درت طاجين، هاد الطاجين دوك ما على باليش كيفاش نسميه. Bon حكمت la cuisse تاع ال poulet قليتها très très bien مع الزيت والزبده. كي تقلات درت لها البصل، ومن بعد كي تقلاو كامل درت ملح فلفل كحل شوية تاع الزنجبيل، وديروا حبه تاع جامبو ولا توابل الدجاج. ومن بعد درت الزيتون وشوية معدنوس ومرقت خليتها طيب. تقشيشين ال plat ينو خماغتي دي سهل grave. دماغ la cuisse ويازيض قليقت très très bien ذي الزيت اكد شوط نزيت شوية بوذي مي ثقله. خدمة غاس الفصل الملح فلفل كان شوية gingembre الزنجبيل اكد خممت جامبو ويازيض نا خممت les épices ويازيض. ومن بعد درني غاسل زمور شط معدنوس خماسة من جرتتب. ومن بعد هنايا حبيباتي رحت طيبت la farce هذه اللي راح نديرها في ال plat تاعي. حكمت حبه تاع بصل قليتها très très bien في اسمه في الزيت، ومن بعد زدت لها la viande hachée. والله يا حبيباتي غير اليوم درت les économies، دوك نوري لكم واش درت. هنايا درت لها مغرف تاع la moutarde وفلفل كحل وخليتها تتقلى très très bien في قشيشين. ذاكي انا طفاغ la viande hachée البصل تجغط la moutarde الزيت قليت très très bien. هنا زعما كيما المعلمة كيما ام الشاف تروحوا تغالغ تفيريفي الماكلة يوم. هايما هنا يا حبيباتي كنت نروح ونشوف نفيريفي الماكلة تاعي واش يخصها الا خصها. قولوا لي شكون اللي تنسى toujours تروح تذوق، شكون اللي تنسى كيما انا. هنا عرفت هذيك la viande hachée، هذه la suite تاع ال plat تاعي principal. هنايا واش درت، حكمت معدنوس فرغت هذيك la viande hachée ورفدت fromage portion ولا اي نوع من فرماج عندكم، ودرت نص كاس تاع la crème fraîche. انايا درت زوج حبات تاع البيض، ما كثرتش، بصح نتوما الا كنتوا افراد العائلة تاعكم بزاف ديروا كثروا البيض، يعني باش تخرج لكم quantité كبيرة. انا غير حنا زوج donc ما كثرتش، درت برك زوج حبات نتاع البيض. تيقشيشين دماغ la viande hachée نقلي خمغاس ملالين معدنوس فرماج نص الكاس la crème fraîche، خلطه كلش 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 سرتخت ديال ال plat. هنايا يا حبيباتي خلطت كلش ورفدت moule صغير. شوفوا انا ما عنديش moule كبير، قيس انا وراجلي. من بعد واش درت؟ شفتوا هذوك les serçons اللي يقطعوا بيهم ال pâtisserie، رفدت واحد، رفدت papier aluminium من تحت. شوفوا واش درت له، درت مربع صغير برك قسمه انا وراجلي باش نخرج deux parts، deux morceaux. من بعد كي يطيب نقطعو، يخرج لي واحد ليا واحد راجلي. خلاص ما حبيتش الماكلة كامل تبقى لي الغدوه من داك، والله العظيم ما بقات لي، كليناه ثم ثم كلش خلاص الحمد لله يا ربي. شحال نفرح كي الماكلة يعني تخلص. عميراتي الا ما وصلتوش لهنا ما تنسوش ديروا j'aime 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 للفيديو باش تشجعوني وتحفزوني ونوض نزيد نوض ندير لكم des autres vidéos. هنايا درت له une petite crème من الفوق au lieu ما ندير الفرماج. حكمت فرماج زدت له la crème fraîche وحبه تاع البيض وميكسيت كلش هكذايا ودرتها une autre couche من الفوق. انا تقدروا ديروها هكذاك، بصح الا درتوها directement هكذاك تحقوا كمية كبيرة تاع الفرماج باش تجي عقده. انا حكمت ثلاثة حبات برك تاع الفرماج ومن بعد ميكسيت هكذا، ميكسيت كلش درتهم في الكاسرونه حتى ثقل لي شوية. درت مغرف تاع الفارينه باش ما حبيتش ندير كمية كبيرة تاع الفرماج. ومن بعد هنا قشرت البطاطا حطيتها باش تفور، ورحت باش نحضر directement ال dessert نتاعي اللي راح نديرو اليوم premier jour تاع رمضان. soit ندير ال flan، البارح درتو في السحور ال flan، من بعد اليوم قلت ندير voilà ندير un dessert. هنا حكمت نص كاس تاع la poudre chantilly مع نص كاس تاع الماء يكون بارد. la crème chantilly باش تنجح لكم وتطلع ثمثم لازم الماء ولا الحليب يكون بارد. ذاكي في قشيش ينطفى لا نفس الكاس la crème chantilly ارني غاس نفس الكاس بوامانيس ماضن سوليرت لا سوليرت ارني deux boîtes ال yaourt caramel. في قشيشين زدت البنات زدت لها زوج بوايط تاع ياغورت نا كراميل، وكملت خلط كلش وتحصلت على une crème اللي راح نديرها في les verrines تاعي ونكمل معكم la décoration. في قشيشين تفغيد la crème كي زدت لها l'arôme تاع la vanille. في قشيشين راه كنت تخماض la crème كي. هنا حكموا القهوة de préférence، انا درت نيسكافي بصح هلكتني ما خلتنيش نرقد طول الليل. نتوما يا وزيد شوفوا درت quantité كبيرة تاع نيسكافي يا البنات، واش نقول لكم تشربيها قلبك يبدا يخبط يخبط يخبط. ما ديروش نيسكافي، اللي عندها نيسكافي ديري شوية برك ولا ديري قهوة كحلة de préférence. هنايا حكمت les boudoirs ولا اي نوع من الكاطو اللي عندكم ديروا هكا غطسوه في القهوة وديروه في les verrines تاعكم. انا هنا درت زوج ليا وزوج لراجلي، ما نكثرش قلت لكم لازم واحد ناكلو في مول الفطور كي في السهرة وواحد ناكلو في السحور، ما نخسرش لا كيفاش نقولوا لا للتبذير في هذا رمضان. وعد درت وليا ما نبذرش الماكلة لازم تنتكل كامل. ومن بعد حكمت les verrines تاعي وعمرتهم كامل ونكمل la décoration. في قشيش نطفغ les verrines ينو عمر خفنتاك والله العظيم ال dessert كي تفضل top وزيد ساهل ماهل روعه يخرج grave بنين. غير جربوه اليوم اللي مازال ما على بالهاش واش دير dessert غير ديري حبيبتي. هنايا زدت كاد هكذا برك اللي ما عندهاش ما ديرش. درت حبه تاع البنان كانت عندي في الفريجيدير بقات لي من هذوك اللي ياكلهم وليدي، donc رفدت حبه قطعتها شوية شوية درتها في الوسط. نتوما اللي ما عندهاش البنان ما ديرش، تقدروا تكملوا une deuxième couche ب les boudoirs باش تخرج شابه. بصح انايا قلت لكم درتها هكذا بالبنان. في قشيش نطفى قيث البنان رنيت فلا. وهنايا رفدت شوكولا زدت لها la crème fraîche، غليتها ذوبتها وزدت غليت la crème fraîche شوية برك وراني نحطها كطبقه اخيرة من الفوق. تقشيش نطفخ شيكولا راني غاس la crème fraîche ايفان سركما la crème fraîche ني اخدمه la deuxième couche نشوف لا شوفوا هنايا. ومن بعد ديكوريو كيما حبيتو، التزيين يبقى اختياري كيما تقدروا ديروا الكراميل. تقشيشين داغن تزمنت تخممت الكراميل. ومن بعد والله غير راني نشوف الفيديو راني نتفكر واش درت. تعرفوا اول يوم تاع رمضان واحد لاعيه، واش نقول لكم، سمحوا لي يا حبيباتي ما قدرتش نحط لكم البارح الفيديو، مور على بالي بلي كنتو تستناو فيا، بصح الغالب ما قدرتش كامل. هنايا قلت لكم هذا رمضان ما حبيتش نطيب toujours باللحم هكذا، قلت البوراك نديرو اول مرة نديرو هكذا. درت بطاطا مفوره، فرماج، البصل، فلفل كحل، شوية تاع ثوم بودره، وزدت لهم ال thon. كيما تقدروا ديروهم بلا ال thon. قلت طيبت هذاك le gratin، هذاك طاجين وقيلا طاجين الجبن ولا واسمو هذاك، طيبته ب viande hachée. طيبت واسمو الاخر، ال plat الاخر بالدجاج. قلت ما ال blanc de poulet والله ما نطيبو اليوم، ما نزيدش البوراك، قلت ندير les économies، ما نزيدش حتى البوراك نديرو بال viande hachée ولا بالدجاج. donc درتو بالبطاطا، جا grave بنين. تعرفوا اصلا البوراك تاع البطاطا، et pour moi c'est la première fois نديرو. حنا في دارنا كنا نديرو غير تاع la viande hachée، apparemment خرج بزاف بنين. وهنايا كي قريب نشوفوا الله يبارك الكغاتا تاعي ولا ال plat تاعي كيفاش خرج. هنايا رحت directement نطيب البوراك، وهذا هو ال plat تاعي، ماشي المائدة تاعي تاع الافطار. شوفوا deux tranches، هذا واش طيبت الله يبارك، deux tranches، شوية تاع شربه فريك، الله الله. ما شريتني المرقد ما ناكلوش خلاص، قهمت منه طول العام، كاين في الفريجيدير. ربع حبات تاع البوراك كليناهم، شوية تاع تمر، الخبز ما درتش الكسرة، الخبز هذا ما كان. يا ربي ربي دومها نعمه على الجميع. هكذايا فطرنا بواش كتب ربي. بالك تدو نصيحة، يعني تدو فكرة نتوما ثاني طيبوها. شوفوا الله يبارك الشربة تاعي، شوفوا الجواز هذاك كيفاش خرج، جا grave بنين. ومن بعد في السهرة خليت راجلي يشوف تلفزيون مع وليدي، رحت نجري. قال لي واش راكي ديري؟ قلت له خليني عندي شغل. ثم ثم رحت درت وصفه سهلة مهله تاع قلب اللوز وتجي ناجحة مليار بالمية. 6 كيلات تاع السميد، يعني 6 كيسان تاع سميد هذاك الخشين، اللي يسكنوا في l'étranger هذاك le renard هايل الخشين. درت له 3 كيسان تاع السكر، 6 تاع سميد زائد 3 تاع السكر، مع كاس مخلط بين الزيت والسمن. تقدري ديري بالزيت، بصح انا درت السمن. وفتحي كامل هكذا بين يديك في قشيشي. la recette تاعي ممكن تدفي غير واحد نتا اني متيداني كنت يعجب. طفاغ 6 الكيسان نتوزي تازورانت، 3 الكيسان سكر، الكاس يخلط كاع السمن الزيت، ومن بعد زدت كاس تاع اللبن. اللبن هو اللي يخلي القلب اللوز تاعكم يجي طري ماشي يابس. اللي ما تحبش دير اللبن ما ديرش. المهم هنايا باش ما تخليهش يبات لازم ديري اللبن. اللي حبت وصفه واحدة اخرى تاع تبيت هذاك ما يديروش فيه اللبن. المهم هذا قلب اللوز اكسبريس. هنايا زدت كاس تاع المزهر، كاس complet. علاش؟ على خاطر هذاك الشربات ما نديروش فيها المزهر. بالنسبة للشربات 3 كيسان، بالنسبة للشربات 3 كيسان تاع السكر مع 6 كيسان تاع الماء، كيما درنا في la pâte سوا سوا. خلوهم يغلو، كي يبدا يغلو خلوهم 10 دقائق وطفوا على النار، ما ديروا ni قارص ni مزهر. هذه الوصفة normalement ثاني لقيتها في الفيسبوك عندي بزاف، ومن بعد كي جربتها جات grave روعه. ومن بعد هنايا شوفوا باش تعرفوا بلي قلب اللوز ناجح، شوفوا غير ديروا هذيك الشربات، لازم تكون الشربات تاعكم لازم تكون باردة. شوفوا كي تسمعوا هاد الطرطقه عرفوا باللي قلب اللوز ناجح. حبيباتي وصلت الى ختام الفيديو. ما تنسوش ديروا لي j'aime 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 للفيديو. استنوني ان شاء الله غدوه في فيديو جديدة. نقول لكم صحة سحوركم، صحة فطوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.